السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناة عالم الديكور. النهاردة هنتعلم نعمل جنب ديكور باستخدام سلك المواعين. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك معنا في القناة. هنبدأ بعمل وش اسود مط. هنبدأ نوفر أي ميتاليك موجود عندنا. احنا عندنا ميتاليك نحاسي وفوشيا وذهبي وفضي. وباستخدام سلك المواعين هنبدأ تطبيع الميتاليكات اللي معانا لون بعد لون.